أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة أدوار لكل افتتاح. كل فيديو في هذه السلسلة هيكون فيه أحد الأدوار التطبيقية على افتتاح معين لكي تخدمك في استخدام الافتتاح أو الدفاع المفضل لديك لو كنت تريد الدراسة الجادة مع المتعة باستخدام محرك البحث جوجل، وتكتب youtube/عصام حمودة ثم تضغط على رمز القناة وستكون فورا داخلها. انزل لأسفل حتى تجد قسم الافتتاحيات وتختار أفكار افتتاحيات الشطرنج. ستجد فيديو أفكار افتتاحيات الشطرنج مقدمة تمهيدية. هذا الفيديو هام جدا لكي تتعرف على ما هي أفكار افتتاحيات الشطرنج بصفة عامة، وبعد أن تنتهي منه يمكنك المواصلة في رؤية الفيديو. والآن هيا نرى الفيديو. أهلا بالأصدقاء، ما زلنا مع دفاع كاروكان، وضيفينا هو بطل العالم الروسي فلاديمير كرامنيك أمام متحديه البلغاري بيتر ليكو، وله أكثر من قصة. قصته التاريخية سأذكرها فيما بعد، أما قصته الفنية فهو الدور النهائي في بطولة العالم سنة 2004، وهذا الدور هو رقم 14 وهو الدور الأخير، وكانت النتيجة 7 لبيتر ليكو أمام 6 لفلاديمير كرامنيك، ويكفي ليكو ويلعب بالأسود التعادل لكي يفوز بلقب بطولة العالم، لأن فوز كرامنيك سيجعل النتيجة 7-7، وهذا معناه أن يحتفظ بلقب بطولة العالم لأنه لم يهزم. وبيتر ليكو لعب ليس من أجل التعادل فقط بل من أجل الفوز، وهنا استغل كرامنيك الفرصة وفاز في النهاية واحتفظ بلقب بطولة العالم. ولكن ما هي قصة هذا الدور التاريخية؟ في سنة 1993 كان لقب بطولة العالم بين كاسباروف ومتحديه الإنجليزي نيجل شورت، إلا أن جاري كاسباروف اختلف مع رئيس الاتحاد كيرزان إليزمانوف على الشروط المالية لهذا اللقاء، ولذلك استقل كاسباروف عن الاتحاد الدولي للشطرنج وأسس اتحاد الشطرنج للمحترفين. وكان الاتحاد الشطرنج للمحترفين أبطال للعالم، بينما الاتحاد الدولي للشطرنج له أيضا أبطال للعالم. شورت انضم لكاسباروف لأن الجائزة المالية كانت أكبر كثيرا، ولعب اللقاء الذي انتهى بفوز كاسباروف واحتفظ بلقب بطولة العالم تبعا لاتحاد الشطرنج للمحترفين. دافع كاسباروف عن لقبه بنجاح أمام فيسوانسون أناند 1995، ثم تم ترتيب لقاء أمام أليكسي شيروف، ولكن في النهاية لم يتم اللقاء حتى سنة 2000 حيث تحدى كرامنيك كاسباروف، انتهت بفوز كرامنيك باللقب سنة 2000. وفي سنة 2004 حصل بيتر ليكو على حق تحدي بطل العالم كرامنيك الذي انتهى باحتفاظ كرامنيك لبطولة العالم. والدور الأخير من لقائهما هو موضوع هذا الفيديو. هيا إلى اللقاء المسمى الرقصة الأخيرة. فلاديمير كرامنيك بالأبيض ويلزمه الفوز أمام بيتر ليكو بالأسود ويلزمه التعادل في بطولة العالم في سويسرا 2004. هيا نرى الدراما الممزوجة بالكوميديا التي حدثت في هذا الدور التاريخي. كرامنيك بالأبيض ولعب E4 C6 دفاع الكاروكان، D4 D5 E5 بيشوب F5، وهنا كرامنيك لعب H4. كرامنيك بيلعب بشراسة لأنه يريد الفوز وبيهدد بلعب G4، ولذلك ليكو كمل H6 G4 طالب الفيل، وليكو تراجع إلى المربع D7. ده التراجع الصحيح، لأنه لو تراجع للمربع H7 الأبيض هيلعب بطريقة تكتيكية النقلة القوية E6، وبعد ftx E6 تم فتح الوتر أمام الملك، والأبيض بيستغله ببيشوب D3، وبعد بيشوب تيكس D3 كوين تيكس D3
الوزير بيهدد بالوصول للمربع G6 بكش قوية للملك، والابيض في حالة هجوم منذ البداية. على اي حال ليكو ما رجعش للمربع H7 انما تراجع للمربع D7 وكمل نايت D2. طالب يلعب C4 وفتح الموقف، وديكو لعب ايضا C5 بيضحي البيدق مؤقتا من اجل مهاجمة الوسط. والابيض لو حاول يحمي البيدق بنقلة زي C3 هتكون نقلة سيئة، لان الاسود هيكمل نايت C6 وبيضغط اكتر على بيدق D4 والاسود اخذ المبادرة، ولذلك كرامنيك قام بالتكسير والابيض متفوق ببيدق. وهنا الاسود من المفترض ان يلعب النقلة كوين C7. طالب البيدق وكذلك طالب بيدق E4 وبيستعيد البيدق مرة اخرى بموقف جيد، ولكن بدلا من لعب الكوين C7 الاسود لعب E6. الاسود في الدور ده ارتكب 3 اخطاء. دي كانت النقلة الاولى لانها منعت التواصل بين فيل D7 وبيدق G4 اللي كان منع نقلات زي النايت F3 لان البيدق هيكون غير محمي، وكذلك الوزير اسير في حماية البيدق، وهذه النقلة اخرجت هذه الاعباء عن الابيض. وكذلك بعد هذه النقلة الاسود هيفقد ميزة زوج الافيال زي ما هنرى بعد قليل. وفائدة هذه النقلة الوحيدة هي فتح الوتر امام فيل المربعات السوداء للفوز بالبيدق، لان بعد نايت B3 بيحمي البيدق. الاسود لعب بيشوب تيك C5 تضحية مؤقتة، لان بعد نايت تيك C6 كوين A5 تشيك بهجوم مزدوج على الملك والحصان. وبعد C3 كوين تيك C5 الاسود وصل للتكافؤ المادي، لكن الابيض اصبح في موقف افضل. والاصدقاء اللي بيعرفوا تفريع وينور في الدفاع الفرنسي فالموقف ده مشابه له، ولكن الابيض هنا ليس لديه بدء مزدوج على العمود C زي تفريع وينور، وده اللي بيعطي الابيض افضلية في هذا الموقف. وده كله بسبب النقلة السيئة E6. والدور كمل نايت F3 نايت E7. الاسود فكرته هو لعب النايت C6 والنايت G6 للضغط على بيدق الE4 المنفرد، والابيض مجبر على الدفاع عنه، وده بيمثل نقطة الضعف الوحيدة في موقف الابيض. وهنا افضل نقلة للابيض هو لعب H5 وحرمان الحصان من الوصول للمربع G6، لكن الابيض لعب بيشوب D3 ربما ايضا بيمنع النايت G6، لكن دي مش افضل نقلة لان الاسود كمل بنايت C6. ودلوقتي الاسود له تهديدين. التهديد الاول هو لعب D4 وكذلك النايت G6 وتكثيف الضغط على بيدق E5. وكرامنيك بدأ الدفاع ببيشوب E3 طالب الوزير اللي ذهب للمربع A5. وهنا ربما الابيض يلعب كوين C2 لمنع الحصان من الوصول للمربع G6 بالاخذ مرتين على هذا المربع، ولكن الاسود هيقتنص هذه النقلة السيئة بروك C8 والرخ والوزير على نفس العمود. والاسود اصبحت له تهديدات خطيرة، منها في الوقت المناسب لعب النايت B4 بهجوم مزدوج على الفيل والوزير معتمد على ان بدء C3 هيكون مربوط بالرخ على الوزير. على اي حال كرامنيك ما لعبش النقلة الواضحة كوين C2 انما لعب النقلة الافضل كوين D2، وبيسمح للاسود بلعب النايت G6 لان الابيض ويريد الفوز لا يستطيع الاخذ على المربع G6 والا F takes G6 والموقف اصبح عادي للغاية ومرشح للانتهاء بالتعادل بسهولة. حاليا بيدق الE5 مطلوب بالحصانين، والابيض لعب نقلة قوية بيشوب D4 بيحمي البيدق بالفيل بطريقة غريبة، وكذلك بيتنازل عن ميزة زوج الافيال وبيعرض الوزيرين للتكسير، لان بعد نايت تيكس D4 C تيكس D4 الوزيرين مطلوبين. وبعد الدور وجد ان افضل نقلة للاسود هو التراجع بالوزير للمربع B6، الا انه في الدور قام بالتكسير وده لم يكن في صالحه، لان بعد كينج D2 دخلنا الى مرحلة نهاية الدور والملك الابيض انشط كثيرا من الملك الاسود
الذي لا يستطيع الذهاب الى الوسط لوجود بيدق الاي 5، بينما الملك الابيض طريقه مفتوح للوصول الى معسكر الاسود. ثانيا الفيل الاسود ذو المربعات البيضاء، بينما البيادق كلها على مربعات بيضاء ايضا، وده بيحد كثيرا من قوة الفيل. بينما على العكس في الابيض بيدق المربعات البيضاء يقابله بيادقه على مربعات سوداء، وده بيدي قوة للفيل الابيض. والقطعة الوحيدة النشطة في الاسود هي الحصان، وافضل تكملة للاسود هي لعب النايت اي 7 على اساس التكملة بنايت سي 6، ثم لعب الاف 6 ومهاجمة بيدق الاي 5، وبكده يمكن الاسود يصل الى بعض التوازن. ولكن الاسود هنا ارتكب خطأه الثاني بلعب النايت اف 4، بيهدد بالتخلص من القطعة النشطة للابيض وهي الفيل، ولكن في نفس الوقت بيتخلى عن افضل قطعه وهي الحصان. وقبل ما نكمل عاوز اقول ان كرامنيك من اللاعبين القلائل الموهوبين جدا في مرحلة نهاية الدور، ولذلك كمل روك اي سي 1 وبيسيطر على العمود الوحيد المفتوح. والاسود لو كمل بنفس الفكرة نايت تيكس دي 3، ربما تكون التكملة كينج دي 3، بيشوب بي 5 تشيك، كينج اي 3، وطريق الملك مفتوح لغزو معسكر الاسود، بينما الملك الابيض لا يستطيع الوصول للوسط. على اي حال ليكو لم يقم بالتكسير فورا، انما كمل اتش 5 روك جي 1 بيحمي البيدق، والابيض بيهدد بروك سي 7 واحتلال الصف السابع. والاسود اغلق العمود ببيشوب سي 6 جي اتش 5 نايت اتش 5. ودلوقتي الابيض مصر على فتح العمود، وهو ما يمكن ان نطلق عليه عمود النصر، لانه لعب بي 4، طالب يلعب بي 5 ويفتح العمود امام الرخ. والاسود بيدافع بكل قوته باي 6، والابيض مصر على نفس الخطة باي 4. والفيل لو اخد البيدق هيفتح العمود، والابيض هيفوز بروك سي 7، بيسيطر على الصف السابع وطالب بيدق البي 7، وكذلك بيهدد بنايت جي 5 ويضغط على بيدق الاف 7، والابيض في طريقه للفوز. ولذلك الاسود كمل كينج دي 8 والملك بيحمي المربع الحرج، وكرامنيك كمل نايت جي 5 طالب بيدق الاف 7 بيشوب اي 8. واخيرا الابيض نجح في لعب البي 5، وهنا الاسود ارتكب خطأه الثالث والاخير نايت اف 4 طالب يكسر الفيل النشط. لكن بعد هذه النقلة الاسود بيخسر في كل التفريعات، لان الابيض هنا تمكن من لعب النقلة الفائزة. يا ترى ايه هي؟ كرامنيك لعب النقلة بي 6. بالنقلة دي تم تأمين المربع سي 7، والابيض بالقوة هيحتل الصف السابع، وده يكفيه لتأمين الفوز. واذا الاسود حاول يمنعه بروك سي 8 هيكمل روك سي 8 تشيك، كينج سي 8، روك سي 1 تشيك، كينج بي 8. والابيض في النهاية هينجح في لعب الروك سي 7 طالب بيدق الاف 7، والبيادق السوداء هتتساقط واحد تلو الاخر. على اي حال الاسود ملعبش الروك سي 8، انما كمل نايت تيكس دي 3، كينج تيكس دي 3، روك سي 8، روك تيكس سي 8 تشيك، كينج سي 8، روك سي 1 تشيك. اذا الملك جاء للمربع بي 8، الرخ هينزل للمربع سي 7، وهنرى مثل التفريع السابق. ولذلك الاسود هنا كمل بيشوب دي 6 نايت اف 7 طالب الرخ، روك اتش 4، الحصان غزا المعسكر الاسود، وبعد نايت دي 6 تشيك الحصان اصبح بيتحكم في حركة الملك، كينج جي 8 روك جي 1 طالب بيدق الجي 7، روك اتش 3 تشيك، كينج اي 2 روك اي 3، روك تيكس جي 7. الابيض فاز ببيدق هام وبيهدد باخذ بيدق اخر، وبعد روك اي 4 طالب بيدق الدي 4. هنا كرامنيك بدأ في عدة نقلات متألقة، وبدأها بالنقلة اف 4 وبيترك بيدق الدي 4، لكن الاسود ليس لديه اي وقت لالتقاط البيدق، ولذلك لعب روك اي 2 تشيك، كينج اف 3، روك اي 3 تشيك، كينج جي 4، روك دي 3 طالب البيدق. والابيض لم يهتم
وكمل بالنقلة الفائزة. يا ترى ايه هي؟ F5 بيحاول ينتج بدأ سالك على العمود E، وبعد روك تيكس D4 تشيك، كينج G5، E تيكس F5، والملك لم يلتقط البيدق وإنما كمل كينج F6. ومن هنا أصبح الموضوع ليس فقط ترقية البيادق ولكن إعطاء كش مات للملك الأسود. وآخر أمل للأسود لعب روك G4 طالب التكسير، لكن كرامنيك رفض بروك C7 طالب تقديم البيدق في أمان إلى مربع الترقية، وكذلك طالب بيدق البي 7. وأيضا له طلب آخر خفي هنعرفه بعد قليل، لأن الأسود كمل روك H4. وبعد هذه النقلة أعلن كرامنيك المات في 3 نقلات بتبدأ بنايت F7 تشيك، كينج E8، روك C8 تشيك، كينج D7، روك D8 تشيك ميت. وبالكش مات دي دخل كرامنيك مرة أخرى إلى التاريخ، بينما خرج بيتر ريكو مظلوما لأن النتيجة 7-7. وربما كانت هذه الواقعة هي السبب الرئيسي في تغيير القانون فيما بعد ليتم حسم التعادل بين الأبطال في حالة التساوي في النقاط في النهاية. وهذا الدور معروف باسم الرقصة الأخيرة، وبالطبع يقصدون بيتر ريكو. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.